La famille, bien ou bien, on se retrouve le mois pour un nouvel épisode fait jour de shooting le mois pour la nouvelle collection de Lens Athletics. Donc هاد الصباح هذا داير مع toute l'équipe غادي نمشيو نفطروا مي افون سا بعدا انا غادي ناخذ مون بتي شيكور دو واي بعدا 45 غرام ديال الهيدرو بور اللي تندير مع الماء ماشي مع الحليب باسكو نبدا نديرو مع الحليب واخا بلاتي وبلاتي نجاوب الناس وديك الساعه نجاوبك انت 45 غرام ديال الهيدرو بور اللي تندير مع الماء علاش مع الماء كيدوز بلو رابيدمون كيدوز بالزربه على الا شربتي مع الحليب باسكو الحليب تا هو خاصو الوقت باش يتهضم فوالا دونك دابا نمشيو بعدا نفطروا ميدي عطينا نشوفوا هاد انيمال باك هاو هذا هو اللي قلتي لي اون بودر طباج داكشي راه ما مسكرين حتى شي واحد ها حنا كاملين تنضوبوا شوف خويا نجاوب خلطه مع لاواي زعما لا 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 واو شا مالنا خويا عندنا معده وحده ريحه زوينه شد يلا دوي نقول شوف هذاك الكاميرا صراحه اول مره غنشوف هشام نشوفه في الانستغرام وفي اليوتيوب اليوم غنشد كاميرا اول مره غنشد كاميرا واول مره غنشوف هشام يلا بيلي اش نبيلي مهدي ناجي سميتها ايزيتي سميتي مهدي ناجي زيد دونك شنو نزيدهم شنو نديرو حنا اليوم اليوم عندنا شوتينغ نعم مع لاينز نوفيل كوليكسيون او كنزه استجواب كنزه معنا يلا كنزه بريزونطون سي كنزه واو قلت شي حاجه كنزه بعدا ما تسناتناش باش تعرفوا الفطرات السيده Bref, on est là pour un shooting citoyen, c'est ma première fois معهم و صافي fitness نفس الدومين كوا المهم من الاخر حنا فرحانين حنا كامل في الفيتنس حنا فرحانين حنا كاملين فرحانين غنكونوا مع لاينز وغادي نطلعوا في اليوتيوب مع هشام غادي نطلع معاهم حتى هنا في اليوتيوب السيد باش تكون في راسكم حنا كوموندينا فطوريتو مي معنا واحد دافع كبير كيقاطع البروتين لي دروا ديماج ولا الا كنتي مريقل غتعطيني داك الكاس نكمل داك لا شي العشره كي دايره لا نضحك معاك داير عرفتي شنو قلت لهم شوف بديت نشكم واحد لومليط بلقى على الاخر قلت ليه الصفا ديالو هو خليتو لي انا البروتين في المغرب خويا من حقنا اسمح لي دابا جينا نسولوك شحال كونسوميتي ديال البروتين في حياتك كامل دابا واش انت شغلك سلام معكم رجاء اها زيد هاكاك شد لا كاميرا مخان عارفك راك عارفني لا سلام الوغ انا نقول لكم حقيقه هشام اللي كلكم كتسناو فضيحه هشام اللي كلكم كنتو كتسناو فيها جات اليوم هاد المره كيف تقول لكم اش كاين هشام من الاخر كاع ما يبقى فيكم بحال راه مضوب شابع دوباج من الاول حتى الاخر واصلا الشهوه راه ما كاينش هذاك دوك كيبين لكم راه كيتريني وما كيتريني راه هو شابع دوباج راكم تشوفوا باش طلعت هاد الصح هذا راه غير شافني جايه ويجمع الفطور ولكن المهم شوفوا شي من هادشي كامل ديزابوناو وفين غيتابوناو عندي انا ذا مور كنفيت انا نفعكم انا نصلح لكم دكتور بشير لابس ليديسيون كوب دو موند وي ان شاء الله سبورت المغرب اخويا اون سيبورت كاملين المغرب ومن اليوم انا البواطه ديالي اي غادي ندوزو للسبور بلازا لا صال تنتيني فيها غادي بور كومونسي لي شوت life I barely spoken. Your words have been so broken. I've been under your hypnosis. Why did I sip that potion? I'm so done with holy ghosting. My birth, it is an omen. Lay me down up in the ocean until you see no motion. Right now I can barely focus. I'm showing no emotion. On your knees, show your devotion. My skin is black but golden. I'm not here for bragging, boasting. Ain't lying, I've been chosen. Mind is burning, heart's exploding. This is my magnum opus. Are you with me now? Said, are you with me now? Ain't felt this good in a while. They want us to simmer down. Can you hear me now? Am I going in and out? I stop and just look around to see if you're with me now. Tell me, are you with me now? Ready to put it down. Start at the bottom, already forgot them, but they won't forgive me now. You really ain't ready now. You haters just in the crowd. But still I just look around. Are you with me now? Are you with me? Step in the fire, get ready to take higher. نسينا معلقه اليوم معلقه لي داير نسيت الغوبا ولكن اوغوزمون كو ميدي كاين
شنو جبتي في الرابا؟ كاين الروز والطون وجبلي والجبن ديال العربيه ماشي جبلي. لا لا ماشي جبلي. لا ماشي جبلي ماشي جبلي لا كون هذا صافي مزيان. الهريسه. انا عزيز عليا مع الهريسه. جبدتيني دابا انا نجيب معلقه نطحن لك داك الرابا بلاش. سالينا لا بروميير بارتي ديال الشوتينغ درنا اون سال دو سبور دونك دابا اش غادي نديرو غادي نمشيو نتغداو ومن بعد سيغمون نقلبوا على ان دوزيام سبور. شناهي تمشي شناهي شنو قلتي؟ شي بلاصه نقيه فهمتي نقصو شي بلاصه. لا تمشي حتى الماكدو بور اون سالاد. سي كوم دوموندي ان بوتان كالان. فضيحة دمو كنفيت. وشنو اللي معاه تما؟ لا غتليفون انت ماشي ديالي انا ديال البشير. لا ديري فرونشمون كونت اون با شو ما عندنا كي نديرو دونك اون فا ديبوني غادي نحاولوا نطلعوا لابور كالوري ديالنا هذا النهار هذا بان بتي تشيت ميل هانياتهم. بور الدوزيام سبوت غادي نشوتيو في لا تيراس ديال سبور بلازا دونك لا صال هنايا عندهم اون بتي تيراس على البحر ودابا كلشي مصدع علينا راسنا تنبانو بحال شي حمقين كل واحد شاد الكاميرا كلشي طارق اللايف ديالو. دونك هنا عندنا اللايف ديال كنزه مرحبا بكم. لا صافي What the fuck? دونك لا عرفتي يا صاحبي عرفتي دونك هذا بالنسبه عندك غضربني الكاميرا غتمشي ليه. بالنسبه لا نوفيل كوليكسيون عندنا لي بولو كي شفتو دونك افيك القمش ديال السبع دونك كاين بزاف ديال الالوان. هادي اللي لابس انا جولد ايديشن عند كاين عاوتاني باغ اكزومبل الاحمر اللي لابس السيمازين افيك تا هما لي كريف هنا بالكحل. عندك عاوتاني بحال اللي لابس مهدي هادو كابوش سون مونش فوالا كابوش سون مونش. بون هادي كوليكسيون اللي قبل منها هادي كوليكسيون بور فام فوالا تيشيرت مونش ياك مونش هذا فوالا اي افيك لو ليغين كي فا افيك دو بوند هنا لوغو شوف لاينز اتليتيكس اللور فوالا لاينز اتليتيكس اللور اي فوالا كاين بالغرونا كاين بالكحل كاين بالكري كاين بالكري وكاين عاوتاني بالبلو الا ما خفت نكذب. دونك هادشي كامل غادي يكون ديسپونيبل ابارتيغ دو سوا هاد الويكاند سوا لو ويكاند ديال لو 9 10 بحال هكاك ولا لا سيمين اللي من بعد لو 14 فيغ لو 14 بحال هكاك لو جور دو مون انيفرسير. دونك كيف قلت لكم الا بغيتو لو لين ديال لو سيت نخلي لكم هنا تحت بغيتي ناقص 10% موان 10% دو ريدكسيون نخلي لكم الكود ديالي بين جديد. دونك دابا حنا سالينا لو شوت خدا لينا نهار كامل ما نكذبش عليكم بانني اوني فريمون فاتيغي. كنزه وهذا مهدي عندهم اول شوتينغ افيك لاينز ايزون دو لا ميم شوز بان سي ان شوتينغ اللي واحد كيعيا فيه. سي بور سا كون سي بيرمي لو تشيت باسكو ما تاكلش نهار كامل اون بليس دو سا تو فاتيغي دونك داك لو تشيت يلاه كيعطيك داك لو بو دو كالوري اللي تحتاج. دونك فوالا دونك الا تشيتينا ما كاين حتى شي مشكل اي فوالا سي ايبويزون سي فريمون ايبويزون. دونك فوالا انا ندخل للدار دابا. Ok, donc avant dernier repas, j'ai pris en considération cheat meal. J'ai cheat meal, j'ai tout sur l'application les calories les clés avec le sandwich, le menu les clés, Burger King ou la glace. اللي خديت في ماكدو je suis fait ديك 1500 كالوري. دونك شفتوا الفرق بين 1500 كالوري نقيه و 1500 كالوري ديال الزبل حشاك. ديال الزبل حشاك ابين تاكل غير شويه ديال الفريت ساندويتش مونادا كلاص انت وصلتي 1500 الوغ كو 1500 تقدر تاكل منها 500 غرام ديال الرز 500 غرام ديال الدجاج و 500 غرام ديال الخضره. عندك كيلو ونص ديال الماكله باش تعرفوا الفرق داكوغ. دونك انا هاد 1500 كالوري غنقصها على لي روبا اللي درت في الصباح وغنقصها على لي كولاسيون اللي خديت وغنقصها على التوتال كالوريك ديال النهار كامل اللي هو 4300 كالوري. دونك بقى ليا ان سول روبا اللي هو دابا العشاء غادي نقص من الجلوسيد غنطلع لي بروتين ونقص واحد شي من الفات. دونك بور لي جلوسيد نقدر ناخذ الرز نقدر ناخذ لي بات. انا بغيت ناخذ لي بات غادي غير نقص من الجلوسيد غادي ناخذ غير 100 غرام بلاص ما ناخذ 150 غرام. بالنسبه للبروتين غناخذ الدجاج غنخليه 200 غرام يا اوكان سوسي. بالنسبه لي فيبر كوم في الخضره غادي ناخذ سلطه ماروكان ما فيهاش بزاف ديال الكالوري دونك نقدر نطلع حتى 200. اي كوم سورس دو فات باش ما ناخذ افوكا وحده غناخذ نص وحده اي غادي ندوز بالماء بيان سور. غير واحد القضيه فوالا لا ماشي بالماء غادي ندوز
فينا هو فوالا غادي ندوز بلو تي فيغ داكور تي فيغ مزيان سي ان برولور دو غريس كيحرق الشحمه اي اون بلوس دو سا دوني كتفي اون بلوس دو سا سي ان انتي اوكسيدون توب دونك لو برولور دو غريس واحد ياخذو العام كامل وتا فلاسيش غادي يعاونو بزاف لو تي فيغ اي حاجه واحده اخرى اللي كنت باغي نقول لكم بالنسبه الملتي فيتامين اللي خديت في الصباح اللي عطاني مهدي سي ان ملتي فيتامين سور دوزي علاش باسكو الناس ديال لا ميسكولاسيون خاصهم بلوس دو فيتامين كو الناس اللي ما كيديروش سبور داكشي علاش الواحد كيفضل ياخذ لي ملتي فيتامين مع الناس اللي كيبيعوا لي كومبليمون ليمونتير المكملات الغذائيه الوغ كو انا تنبغي ناخذو غير من لا فارماسي دوزاج عادي هو الدوزاج مجهد اون بو دير كو شويه مزيان ولكن الانكونفينيون ديالو غنشرح لكم اليوم شوف بلا حشمه بيناتنا منين حاشاكم فهمتوا البلان فيغ فلو باش تكون في راسكم داكور غادي نقول لكم صراحه فيكو كيكتبوا لي كولورون داكشي كيبان منين حاشاك فهمتيني فيغ فلو صفا فلو ليموني كاع على حسب داكشي اللي شربتي نقول لكم صريح داكور جو سي سي ديغولاس ولكن غير باش تكون في راسك اي فوالا دونك بور لو ديرني روبا غادي ناخذ كازين وغادي ناخذ 20 غرام ديال نوع كاجو سورس دو فات مزيان تاخذها مع كازين باش تعاود تزيد تقل لا ديجيستيون ديالك دونك جو ليس لا فامي الا عجباتك لا فيديو بارطاجيها كيف استفدتي انت يستافد الجميع عجباتك عاوتاني ان بتي بوز بلو اي انا جو فو تري بيان ان شاء الله بور نوفيل فيديو